إثر الحادث الأليم لسقوط الطائرة التدريب العسكرية بإقليم الناحية العسكرية الثانية مساء أمس، وبعد مراسم استقبال جثمان شهيد الواجب الوطني بالمطار العسكري في بوفريك بحضور السيد اللواء قائد الناحية العسكرية الأولى، شيعت جنازة الشهيد الطالب الضابط العامل بوجاد محمد مهدي سنة ثانية متربص بالمدرسة العليا للطيران طفراوي بالناحية العسكرية الثانية بمقبرة القليعة ولاية بازا الناحية العسكرية الأولى اليوم الخميس بعد صلاة العصر، وذلك بحضور سيد اللواء قائد القوات الجوية والسلطات العسكرية والمدنية وعائلة الفقيد وأصدقائه وزملائه في جو جنائزي مهيب. إنا لله وإنا إليه راجعون.